ظل تراجع دور المؤسسات العمومية اللي تعاني في مشاكل كبيرة ياسر، خلت الفراغ لهنا المؤسسات الخاصه، اللي بعض المؤسسات الخاصة رفعت يديها وخلت ولات تستعمل في طريقه استغلاليه وانتهازيه كبيره، وهذا اللي ما نجموش احنا نبشروا به كتوانسه.